Baby، شنو يعني بالبيت ما تلحقين تحطين ميك اب؟ يا ولك ايش لعبك بتليفوني؟ كيفي كيفي. شيء ما تعرفه. مو بالله؟ جاي احط كحلك. ما على همني. ما على همني. Love you انا. حياتي. الحين شو حبيبي سؤال مدوخني. ليش من تخلون كحول تفتحون حلقكم ويا العين؟ حبيبي مال خدود الطوخ. انا بدي اطبخ خدود الحلوات. هي تغطوني الا طوجوني ولا تقول ليش خالة حمرا طوخ. مو على مود اللطمة تحمس بيكم مليصة سهودة. مساء الورد. اكيد انا بكل سفره قبل لا اطير افيدكم بشي cute ولطيف. احمد مرحبا. شركة اطلس تركيا، اكيد زينب شوفتكم. اني اريد شنو؟ اريد دلال، دلال المتابعين. يجي يقولون طرف الشيء. تسلم. هسه حط سنابه لاحمد، ضيفوه تواصلوا وياه، ما راح يقصر وياكم. اكو واحد دير بالكم تضيفوه، دير بالكم تتواصلون وياه، لان كلش مختلف. تعال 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 هين، تعال هين يا ولي برهوم. هلا والله، شلونك؟ شو اخبارك؟ انت متغير لو اني؟ لا انت ولا انا. للموت. اطلع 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 اطلع.